نضالية وتحية نضالية النساء التربية النساء التربية تحية نضالية النساء التربية تحية نضالية تحية نضالية النساء التربية وتحية نضالية النساء التربية تحية نضالية المدرسة العمومية وتحية نضالية والمخزن مالهم خلا وبالرد مالهم خلا وبالرد مالهم خلا حق مشروع حق مشروع وبالرد مالهم خلا حق مشروع وبالرد مالهم خلا يا نادل نادل يا ابو نادل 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 يا ابو نادل نساء فقط نساء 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 التعليم هم اللي بيصحوا يقوموا اللي بيفرضوا هذا النساء هذا الشعار مع نادل يا ابو نادل نساء نادل يا ابو نادل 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 نادل يلا اخلص الكلاس يلا سلام نادل يا ابو نادل نادل يا ابو نادل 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 يا ابو نادل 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 يا ابو نادل نادل رفع الشارع قدام البرلمان سوري داخل البرلمان نادل يا ابو نادل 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 يا ابو نادل نادل ضد التماش نادل ضد الاقصى نادل ضد الحكره نادل نعم نعم تاهو الماشي علينا تاهو الماشي علينا الهامه ماشي علينا
غزالة ماشي علينا. والحكومة والإدارة إدارة التماطل
إذا شفت ما قولي وطول الانتظار في الليل والنهار وطول الانتظار في الليل والنهار في الليل والنهار في الليل والنهار والصيف والشتاء والحكومة وهي كلمة واحدة وهي كلمة واحدة وهذه الدولة فاسدة وهذه الدولة فاسدة وهي كلمة واحدة وهي كلمة واحدة هذه الدولة فاسدة وهي كلمة فاسدة وهي كلمة واحدة وهي كلمة واحدة هذه كلمات سورية ورموز التضحية ورموز التضحية وحكمات سورية وحكمات سورية ورموز التضحية ورموز التضحية وحكمات سورية وحكمات سورية ورموز التضحية ورموز التضحية بحيثاً كاين حير رفيق حسان اللي كي تتابع تهمة إفشاء السير وكان من المدافعين على ملف ديال التقاعد داخل المجلس ديال المستشارين وهو اللي كينتمي للمجموعة الكونفدرالية. بهذه المناسبة رفعوا شرط الانتصار لهذا المناضل اللي واللي كان تصدى الممثل ديال الكيان الصهيوني المجرم الكيان الصهيوني داخل قبة البرلمان، وبالتالي كنوجهوا له هذه التحية من ميدلت ونواحيها. تحية نضالية للرفيق حسان. يا حسان ارتاح ارتاح يا حسان ارتاح ارتاح سلوا واصل الكفاح ويا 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 حسان ارتاح ارتاح سلوا واصل الكفاح